سمانة وتبدأ كأس إفريقيا، والمنتخب الجزائري في مجموعة النار وسطر يا ستار. كامل واعرين، ما كانش الساهل، ديما الساهل هو اللي يعمينا اصلا، كيما موريتانيا في 2024. المهم نبداو بوركينا فاسو، يعرفونا ونعرفوهم ونروحو نلقاوهم. هاد المرة برك ما طاحوش معنا في تصفيات كأس العالم، خلونا نفوتوا لكأس العالم، كتر خيرهم. ديما كي نلعبوا معاهم يا نديرو تعادل 1-1 يا 2-2، ديما يماركونا قبل ما يخلص الشوط الاول، نعقبو ما يطوب الوجه المزبوط، سخانه طالعه للراس. كتر خير بونجاح، المرة اللي فاتت سلكنا منهم. نروحو للمنافس رقم 2، غينيا الاستوائيه. كل ما نشوفهم نتفكر سلسلة اللا خسارة، بوشعر rose، dépression. زيد لكم معلومه، jamais خرجوا من دور المجموعات، ديما يفوتوا الدور الثاني، يعني كي يلعبوا Coupe d'Afrique دايما الدور الثاني فيها. يعني انا نشوفها من درك، بوركينا فاسو، غينيا الاستوائيه هما المرشحين باش يتاهلوا من هذه المجموعة، غير اذا طاحت طيارة تاع بوركينا فاسو فوق البيس تاع غينيا الاستوائية. المنافس رقم 3 اللي بالك منه راح نتأهلوا الدور الثاني بنسبة 40%، السودان. هي تخاف، السودان هي اللي راح تكلاسي premier في المجموعة، هي الحصان الأسود. هادو ديما يديروا القلب مع الجزائر. موريتانيا تتأهل الدور الثاني لأول مرة في التاريخ، غينيا الاستوائية تحقق المفاجأة، حارس سيراليون يدخل التاريخ. هاد المرة برك راني خايف حنا اللي راح ندخلوا التاريخ، ثلاثة إقصاءات على التوالي من دور المجموعات. هي يعني الحاجة الشابة، هاد المرة واحد ما راه مرشحنا باش ندوها. كل مرة يقول لك الجزائر تديها، الجزائر المرشح الأول للقب. هاد المرة برك رانا المرشح الأول للخروج، بصح فيها خير، داير ثقة في فيتكوفيتش، سيد ربح ال prime تاع فرنسا بسويسرا، فيها خير كما يقول سعدان.